برشلونة، لاعب افريقي، ممكن نختار كيسيه. برشلونة ولاعب من امريكا، طبعا امريكا بصورة عامة، امريكا الشمالية او الجنوبية كانت، راح اختار رافائيل ماركيز. عندنا هسه الصف الثالث اللي هو لواعيب فازوا بالكرة الذهبية. اولا خلينا نختار لاعب من ريال مدريد، كريستيانو رونالدو اكيد. لاعب فاز بدوري ابطال اوروبا والكره الذهبيه، راح اختار زين الدين زيدان. زين الدين زيدان لاعب فاز بدوري ابطال اوروبا والكره الذهبية. لاعب من افريقيا فاز بالكرة الذهبيه، طبعا هو هذا اللاعب الوحيد وزين اجى ببالي، جورج ويه، جورج ويه الليبيري. جورج ويه هو اللاعب الوحيد اللي فاز بالكرة الذهبية. الكره الذهبية وامريكا، رونالدو الظاهرة، الكره الذهبية وهو من امريكا الجنوبية. عندنا هسه الخانة الاولى نكملها. طبعا اني كملتها بصورة انه اكمل خانه خانه.